عليك. Oui خي. شحال الصندوق؟ الصندوق تاع التمر اليوم راه ب 60 خوتي. شحال؟ رحمه رحمه، الصندوق تاع التمر راه ب 60,000. 60,000. 60,000 في 12 كيلو ولد عمي، وانا نقولوا الحاضر يعلم الغايب. 60,000 عطيهم يا خويا. هي 60. الصندوق تاع التمر ب 60 مليون. بارك. انا غادي ندير واحد طيب. يا دي خير يا دي ما نحشمش خير روح روح، اذا جينا نحشموه يا خي. راك تخلص البلاستيك وتاع خير، خلصي هذه جوج صوالح مرة باطل خي. اخلص خي زوج صناديق تماي، اعطي زوج بلاطيات شابي خي، اعطي زوج مريقلي خي تماي. واحد غادي يدير للدار واحد. يا دي خي كولوا راه حمالك غادي اليوم الباسيبات ينقصوا خي، اليوم الباسي يديروا في لايوبي خي. علي راك من نيتك 60 في الصندوق ولا كيلو؟ ها؟ راني جاي نهار يطلع خي. راني جاي. نهار يطلع خي. عباس ورك ماشي. نجيب اللوحة. 60 في الصندوق؟ كيلو يا اخي. ها السلعة خي، ها والله لا رحمه رحمه، راه بعثها لنا ربي خي. ها 60 في الصندوق تاع تمر فيه 12 كيلو والميزان كاين خي. هاك جاري، هاك ورا محمد، ها بلاطو الاول خي، كي داير خي. هبل. تدي دراهمك معاك، انا نبيع لك في النهار ما نبيع لك في الظلمة خي. عطيت واحدة اخرى، عطيت هاك هاك هاك. هيا عطيهم ياكلوا، يعطيهم ياكلوا يا السلعة زينة. 60,000 صندوق تاع تمر ب 60، اللي عنده ياكل اللي ما عندهش. محمد.